السلام عليكم ورحمة الله. بندي كوني من إيسا في مسكينات دنيا في ور دنيا دوجة دوبة تغتني وهندافو تلتو سماتوس وجي إسانيتي ولبهنيتي ساجرة ور دنيا الرجلوس فرافي لمي إساني أكاتا إسان كيس جيران قبا هنقبن إساني سوفي إسانيتي والقبا هنقبن قولتي بلتي ولهنقافة يا ربي إسانيتي ملي حال إسان كيس جيراني في أكاتا إساني نمي هندي دغتني جيران ترتوس دفتوس يو دنيان سيتي تلتي وان فيتي أفتي وان فيتي نياتيس يو جيرون سيغانتي ركتيس وياتو كمانا خانا الأفون كيا فينقب غند خانا هندغتين يو أتي دغتيس قبرين تيس هندغتو أفان بنتيس إيغا جرتي يا ربي كاتمات ينتوج وبليين كينيا في أبوتا كين ور إيمانا نفولك يغلي هند أرارمي في يا ربي